راكم تسقسيو فيا كامل على واش قلت لكم، اللهم لا شماتة. شوفوا، عندي 3 ايام وانا يلحقوني، كل يوم يلحقني فيديو، كل يوم تلحقني حاجه، نبقى هك مشوكيه ما نكومونتيش. كل وين يلحقني فيديو ندخل التيك توك، نروح نشوف التيك توك تاعها، نقول هذه هي اللي كانت تعلمني كيفاش نسبح وكيفاش نسبحوا باليد وكيفاش نسبحوا بالمسبحه. ندمت علاش اصلا درت هذاك الفيديو ال live عليها في التيك توك، parce que apparemment هذيك اللي تقول صاحبتي اللي خرجت الفيديو تاعها تكذب، هي اللي دارت هذيك النميمة باللي صاحبتها اللي خرجت الاخر. الطفلة اللي كنا مقلقين عليها ونقولوا بالك ما يصرالها، بالك je sais pas quoi، بالك تقتل روحها، بالك يقتلوها، elle va très très bien. راهي تحوس على les abonnés يطلعوا لها، لحقوني les messages في ال privé كش تهدر. راهي تعس في les vues، تعس في ستوريات تاع الانستا كيفاش يطلعوا les vues. البارح لقيتها نحات les vidéos تاع تيك توك، parce que قلت لكم وين تلحقني فيديو ندخل التيك توك نشوف فيديوهاتها، لقيتها نحاتهم وخليها غير هذاك تاع عرض الناس وقال الله وقال. يعطيك ضربة يا بنتي، الله يجيبها لك، ضحكتي علينا الناس. الله على واش دار لكم الاسلام يا ربكم؟ انا juste de temps en temps je bois un verre d'alcool. كي تسقسوني انتي مسلمه، نقول لكم مانيش مسلمة يا اختي. اذا الاسلام بيني وبين مولاي، نشاهد ربي، ما نشاهدش للناس، وما نحبش je donne une image على دين نتبعو ولا حاجة نتبعها. الله يهدينا كامل، اللهم لا شماتة. راني ما نشمتش فيها، parce que ما تشمتي في بنادم ما تخافي ربي يصيبك تولي اكثر منه. mais الله يهدينا، سمحوا لي، هادوك c'est حوايج érotiques، c'est حوايج ماشي تا وحده دارتهم par amour ونقولوا غلطت وبعثتهم خطيبها، ما كاش منها كاع الحكايه. ايا قلت لكم طفله راهي تحوس على les vues وما على بالهاش كامل واش راه صاري في الدنيا. elle s'en fout de، ما فهمتش واش من عالم راهم عايشين الناس، ما فهمتش واش من monde رانا عايشين فيه. الله يسترنا والله يهدينا، واللهم لا شماتة. parce que باش تطلقي لي انا des vidéos تاع الدين كيما هكاك وتهضري في ال privé بالطريقة هذيك وتقولي ها باغيين يطيروني من السوشيال ميديا نقعد لهم هنا، الله يهديك يا بنتي، الله يهديك. والله انتي ماشي الله يهديك، انتي الله يديك. parce que كنت نسمع بحجاب وسر عفاتي، ما توقعتهاش للدرجة هذه. parce que كي نشوف وين نروحوا منا، في الاول قلنا ولية دارتهم لصاحبها ولا راجلها ولا خطيبها وخرجهم لها وشفتنا وكذا ودافعنا وحبينا نسترو ونغموها. quand même c'est une personne عندها 1 million de 300 de personnes، ياك 1 million 300 mille personnes اللي راهم يشوفوا فيها من كل الجناس من البلاد، وخشتو حنا على الفضائح يزيدو يتنشروا اكثر. يعني le monde arabe سامع، الكوار سامعين حكايتها، شايفين les vidéos تاعها. في الاول خرجوا deux vidéos، قلنا نسترو مستر ربي ونسترو الولية وغلطة، وكاين بزاف بنات يطيحوا في ولاد ماشي فاميليات وصرا لهم هاد الحوايج. Mais كي شفت la suite، elle est audacieuse en fait، elle a pas de، c'est pas fait par amour، c'est بالكم قاعدة نشوف مخلوقة بالحجاب البراءة، وكي نشوف الفيديوهات الاخرين، لا اله الا الله محمد رسول الله.